زوج الهواري، زوج الهواري. زوج الهواري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مالك واش كاين؟ إيه ما نعرف في بالي ما رقدتش مليح ولا راني نسمع الهضرة. لا ما موتك راه مخطوفة. لا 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 normal. بويا إلى هذه الكبرى هي نزلك. يا مخ بويا مسكين. هاودي ها مش قلت لك زوج الهواري؟ ما سمعتنا على الشيطان؟ ها؟ تما مالكش خايف على روحك انت؟ الهواري والدار هي مسكونة ولا كيفاه؟ البارح واليوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مالك واش كاين؟ صدق الله العظيم. ما تعرف واحد راه يقرا، ما تعرف واحد راه يدخل، ما تعرف هو رايح شاف شيخ ابويا. ابويا هو خلاص عليك جلست مالك تهضر وحدك. انا قلت صحيح هي راحت ولا كيف؟ الدار راهي مسكونة. صحيح حسيت باللي الدار راهي مسكونة. صح ابويا غير بالعقل ندير لها شوية تاع رقيه وندير لها. ولدي الهواري راني هنا، خاصك شي صراحة ولا قول لي من اليوم نتفاهموا واش شاف انا في الدار. شوف الهواري ما تكذبش عليا وشوف مليح في عينيا. ها قولي كاش واحد راك شاكينه بلي راني حاقرك وراني مزير عليك؟ انا ماني شاكي بويا، ماني شاكي الواحد انا. وهاد تخلويد خطرات على يدهم في الراس. ها راني نقولها لك. هاي هذه. ها هو بويا ماشي مليحة. هيا خرج عليا، خرج عليا كما بسم الله. اخرج عليا. لا بغيت تجيبها جيبها، بعد ما نجيش بيك. ماشي قلت لك زوجوا الهواري؟ ما سمعتنا على الشيطان؟ ها؟ تما مالكش خايف على روحك انت؟ هيا للخطة نشحت يا bon donc نخمم في الصالة وشحال من كبش وشحال من les invités قرقابو seafood فور. لعندك ما تديروش عليه حتى يدبر على خدمة. ايه حتى يدبر على خدمة. وزوج الهواري سابا.